ممحدار كتما مقلة كابه شوعتين كفلات كتما استوصاصو سلامن دحنتن كتما مقلة كوحسو فليو الدابة حيل ويانة تواهيلهم كسلطن الصنحو لعلي خلطميت سلطنتي أبي زمن رقلو وانسترخبو كنتيبا كتما مقلة أيتا هايلاي أرقاوي أبي كتما مقلة زفتر سأقم سأتان دحنتن كفتاح والدابة هزبي وسان مخانب بمقلاس سلطنهم زازيمو مستمرقو أبالات من الشام لأخوما معوات بعتو كسرحو صوي سلامنا وحسخون سأتانا وحسخون بناي كل حفاش من قصاصي سلازخنا سلام نتان سرحتنا وحسن مقبار توديكم زلكم سلام ويانا ناهز بالأخوة وسيدكم نزلوا نايت التاشجر كتقرفوا مسهزوكم مسمنجستكم إهين مهنا توهالكم تصرحوا زعابي خبري زعابي ملأختن حذرن بزق أطامي كحل في دلي وحسنان جزاء حدنتن تجراي كرجاجز كل تجراوي ربحان هلاون هزبو كقدمون أي تهيلاي صوّعهم لأن حدا تخلت مليون هزبنا فقدوا تبتينو تميت مكرا نصهاي نحارو نخلو تاجمات تشكي متصاويرو بمعلتو سلحتاو انت تسنت بجيجان بسحوت سلحيتن أنصار لوالونتنا جزءاتها وحدنتنا أنصار التقلال بهرا وروحانا زخدو بزقات أمزي كاو جيجاكم تعرمكم كنوع من جدي ناب سلام ناب هزوكم تحاوسكم كتقالسو هزوكم كاولو زقم كتدحنو صاوعتي يقبر حلافي بيت صحفت ملشا تجراي تجادالاي جورة صاركان جورة سلاسيم هزي بوفلي توديوم زلو عبالات ملشا هزبي زداليو سلام كرغاغز زوهابو مسرح بمنصر دحنت هزبوم ريوم كعمو كما كلل أدلاي حاجز كم زقبر اللوم الرغاغيصوم مقالنا كل ما أخذ سلازخونت كانوا كل ما مقالنا سلام النحلات النمرقاس ناي لما أنا زغوركم مسلطنا كم كللون نزي بعلو خاوي كحلو تهزبي زقبر سلازخونة زدل نجارات انتهاليون عامنا زفقدلنا نزا حيل زين متنخار كل زكالنا خنقبر كم نهدينا ناوزي قال كاتولكم زدلي እቶም ተመሪቆም ዘለዉ ኣባላት ፍሉይ ውዳበ ሓይሊ ወያነ ኣበይ ከተማ መቐለ ዝፍጸሙ ጸገማት ጸጥታ ክፍትሑን ውሕስ ምንቅስቓስ ህዝቢ ክህሉን ኣብ ምግባር ተጊሆም ክሰርሑ ከም ዝግባእ ድማ ሓላፊ ቤት ጽሕፈት ምልሻ ከተማ መቐለ ተጋዳላይ ገብረ ማርያም ገብረ እግዚአብሔር ገሊጹ እዚ ውዳበ ኣብ ከተማና ናይ ዝረኣዩ ዘለዉ ናይ ጸጥታ ጸገማት ብምፍታሕ ውሕሉል ዝኾነ ናይ ሰላምን ጸጥታን ክረጋገጽ ሕብረተሰብና ብዘይናይ ጸጥታ ስግኣት ካብን ናብን ንኽንቀሳቐስ ዕላዊ ስርሑ نخسرحن أبز جبر سفيه منا كمن نصابت بعال ملو تسفيه سلطانهم زازيمهم استمروا عبالات فليو الداب حيلو يانم استوحاهم لأخن معوات مسه هزبهم خوينهم كم زسرحو قليصهم مسه هزبنا تقناجين أنا نخل سلالي لزيا وعسك نقبرنا ونقاتري ليتي خنصرحنا كنا نحنا أنا مقلن نزلنا سلازي صبو خنصرحنا بالحسال لنا تهزبنا بسلام وفيرو بسلام كأتو بلي مكينا بلي مفرح بلي مسقع كأتو تو حماق لسرحسن قديتها كنا مؤمنين لبن حساب لنا تلسلطنا لون لسلام لدحنت لمن معرى إنام بي من بسلطنا زي ولحماق نقرون يا أخواننا ኣብቲ ስነ ስርዓት ምረቓ ላዕለዎት ሓለፍቲ ኣብያተ ዕዮ መንግስቲ ኣመራርሓን ኣካላት ጸጥታ ከተማ መቐለን ተረኺቦም እዮም